كله من ورا فريقين، هو اللي تاخر علينا. طينا سيجارة. تاخرت. ما اريد، ما اريد. هاك. لا، ما اريد، ما اريد. لا، ما اريد. دخن دخن. لا، ما اقدر. دخن دخن. اللي فرقان راح يدخن. اول علم تقول على السيجارة، ما اريد ادخن. دخن هسه يزقع. ما ادري شنو نسوي. بعد شو تسوي؟ هسه يجي. ولك اخوك يحقنا انت تبي تقرب. تعال تعال. خير خمافتي. 100 مرة حذرتك ما تمشي هذول. هذول اصدقائي، انت شو لك دخل؟ اكو واحد يدخل باصدقائك؟ امشي. عوفني. يا اخي هذول علموك على دقايق، باكر على من يعلموك؟ انا كبرت، انت شو العلاقة؟ انا اخوك كبير، يصير عليك يصير علي. هذول اصدقائي، اذا صارت عندي مشكلة هم اللي يوقفون وياي. فضلتهم علي. يعني تفضلهم علي. يا اخي ما يصير هذا بكل شيء متدخل بحياته. سوي له. والله عاشت ايدك فرغان، وقفت عند حده بكل شيء متدخل بحياتك، وهاي ما تصير. يا اخي خيولي. ما لك علاقة، اي شيء يصير وياك احنا نوقف لك. كفو منك اخوي، ما عليك زود، انتم حبيبي اخواني. أخوي. ما عندي غيركم. دلل. السلام عليكم. وعليكم شلونك؟ السلام ورحمة شلونك؟ الله. زين؟ حياك تعال. الله. هلا تفضل. فيك. تفضل. تسلم، رحم الله والديك، دام فضلك. اخبارك؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ شلونك زين؟ شلون صحتك؟ اخوك شلون اخوك؟ اخوك شلونك؟ والله اخوي تخربت على مدى اصدقائي. تتخارب ويا اخوك على مود اصدقائك؟ والله عندي اصدقاء احسن من اخوي. ها، يعني هسه اصدقائك افضل من اخوك. طبعا يوقفون وياي بكل شيء، اصدقائي احسن من اخوي. يوقفون وياك. اي. خليني نشوف والله شلون يوقفون وياك، اعطيني رقم واحد من عندهم. ليش؟ انت اعطيني وما لك علاقة، هسه نشوف. 0770. 0770. هذا رقم هسه علاوي لو ابو حسين؟ حسين هذا. رد لي رقم اشوف والله. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. حسين، شلونك حسين؟ بعد قلب اخوي، بخير، انت شلونك؟ حياك الله. اقول لك حسين، انت تعرف فرقان قاعد اجار واجاره 500,000. اي. قوة قدرنا نجمع 250 وبعد محتاجين 250، ما تقدر تدبر لنا اياهن؟ والله اخوي ما عندي، ليش اكذب عليك؟ الوضعية شوي تعبانة. منا بعد تعرف هذا صديقك. صديقي اخوي على عيني وراسي، بس والله الحالة تعبانة، بعد ليش اكذب عليك؟ ما انا ما روحي. يعني ما بيها مجال؟ ابد والله ما بيها مجال. هاي ومشكورين. عمري. شفت؟ هو هذا تعوف اخوك على موده. خابر باضي رقم الثاني، خل اشوفه. هذا رقم علاوي، سجل. خوش. 0770. ايه. 261. 261. هذا هسه راح نخابر ونشوف. الو، السلام عليكم. علاوي، شلونك علاوي؟ حبيبي، حياك الله. اقول لك علاوي، انت تعرف فرقان قاعد باجار واجاره 500,000، قدرنا ندبر 250 وبعد احتاجينا 250، ما تقدر تساعدنا؟ لا والله ما عندي. منا ما يدبر لنا، بعد هو صديقك هذا. والله العظيم ما اقدر، ما عندي. يلا يلا، مشكورين. حبيبي. شوف، 250 وما حد ساعدك، باكر عقبه يصير عندك مشكلة يكون وياك ذول. شوف هسه راح نخابر على اخوك وراح نشوف والله شنو رده. لا ما يحتاج، قاعد عطال بطال. ما يخالف، راح نخابره ونشوف هسه. الو، السلام عليكم. عليكم السلام كرار، مية. احمد، شلونك؟ الله يحفظك كرار. اقول لك يا احمد، اخوك بعد تعرف انت قاعد باجار. اي صح. وهسه ضاقت عليه وما عنده فلوس الايجار، قدرنا نجمع 250 بس بعد 250. هو صار انت وين؟ انا هسه بالبيت، ببيت اخوك. هو ينتظر، جايكم، انا جايكم، بس لحظة شوي واجيكم. هذا وننتظرك. رحم الله والديك. والديك، حياك. شفت؟ السلام. هلا، عليكم السلام، حياك الله. شلونك؟ اخبارك؟ شلونك؟ اخبارك؟ بعد. هاي الامانة خبرتني عليه. اوقف اوقف. اخذ. انت شغل ما عندك، هذول منين جبتهم؟ والله كان عندي جهاز بالبيت بعته عم اسد حاجة اخوي. شفت؟ يا وقف لك اخوك لو اصدقائك. قوم اعتذر من عنده، قوم. لا اخوي عادي، ما حيفرقنا غير الموت. يا جماعة، الله لما قال لموسى في القرآن: سنشد عضدك بأخيك، ما ذكر لا أبوك ولا أمك ولا خالك ولا أقاربك، قال بأخيك. الله الله بأن تكون أنت وأخيك أقرب الناس إلى بعض.